السلام عليكم. اقول لك عبود. نعم. طبعا انت يعني مختص بهاي العالم النمل. نعم. شنو معنى هذا الدود هيك يعني؟ هسه حاليا عندنا احتفال زواج، هسه يكون عندك هذا زوم، شايف الزوم؟ ايه. تدني على هاي الهوسه مال الدود تلقى زفاف عندهم. شوف عندهم. زين سؤال. هذا عندك واحد ضوي عليه، شوفه. زين سؤال. هذا شنو عنده جدر جاي يطبخ. زين سؤال. شو هذا ارسل. خطيه ماخذ زين سؤال سؤال سؤال. نعم. سؤال، اذا تقول عندهن زفاف. نعم. ها؟ ايه. ليش لابسه اسود لابسات؟ من بعدين مثل ما تقول حتى لا يشوف انا الطيور لا شيء. مثل خاف الظلام. موكب عمي، خاف موكب. لا موكب، هذا عندنا حاليا هسه زفاف عرس. والله. يا عندك زوم هسه كون ويشوف هذا. يا بخاف موكب عندهن. لا اخوي لا. شو ماكو صوت، لا رقص لا اغاني؟ مو دنا عندك سماعه، هذا مال المستشفى كون، شايف هذا مال الدكاتره، وشوف عندنا هسه. شوف وين رايح، بعيد بعيد، شوف وين رايح. نعم شوف هنا بيوتهم، تعال شوف. وين بيوتهم وين؟ بيوتهم هنا تلقى باخر المرة. لك بعيد، شوف ايش قد. نعم. مشايه مشايه يمشون، سبحان الله، حتى دود يمشي مشايه.